دي أحلى بداية لأحلى يوم مع سوداني دوام وصفي. 60 دقيقة بيهم جلة كل اليوم، كلامكم فل عيني باينين، يوم فل فلا يوم فل فلا. 60 رسالة عدد ما قل كتر تأمين. شالوا شلو شلا بالإنترنت ب60 ميجا ونت ومتين. الفوز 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 الفوز، تخفيضنا الأعلى بمهما يكون، شبكاتهم برا يكفيك بيكفيك. أدينا السلام خليك وازنة بدون ما تضيق برصيدك، هنا واصلة السمحين. يلا فعلها يلا فعلها يلا فعلها يلا فعلها يلا فعلها يلا فعلها. مع خدمة أحلى يوم من سوداني استمتع بأكبر باقة يومية. اتصل بنجمة 60 مربع واحصل على 60 دقيقة، 60 رسالة مجانية لسوداني، 60 ميجا بايت وتخفيض 60% للمكالمات خارج الشبكة فقط ب2 جنيه و90 قرش. مع سوداني أحلى يوم، فرح اليوم باليوم. ما سمعت بمسابقة بنكك؟ ما فاتك شي. نزل التطبيق أو حدثه، سجل برقم موبايلك والسؤال بيجيك في التطبيق وبتجاوب في التطبيق، وأدخل السحب على 20 جائزة يوميا ب1000 جنيه لكل فائز طوال الشهر الكريم، وجائزة كبرى في نهاية الشهر سيارة كورولا 2018 للفائز الأول، و200 ألف جنيه للفائز الثاني، و100 ألف جنيه للفائز الثالث، وحنعلن عن الفائزين بعد العيد طوالي. بنكك، ما في حدود، ما في مستحيل. لارينا بودرة عصير بطعم الفرح بست نكهات ألمانية رائعة ومذاق خاص، الطعم الأفضل في السودان. لارينا، مهرجان من الفرح. شهر التوبة والغفران، أخيرا هل هلال رمضان. حكايته حكاية في السودان، لمنا نحن مع الحبان، جدي عمي والخيلان، أمي وحبوبة والجيران، يقعد كبارنا والصبيان، صواني بتطلع للضيفان. رمضان كريم من زيوت فوكس السودان. زيوت فوكس السودان، خبراء زيوت التشحيم. الحياة ألوان، كل واحد فينا عنده لون مفضل، لون موجود في تفاصيله ومتمني يملى بيه الجدران. بوهيات المهندس بتديك الفرصة دي. جيب لونك اللي بتحبه وتعال. عبر التقنية المبتكرة بنسلمك لونك المفضل زي ما تخيلته. يلا عاين حولك وشوف الواقع الجديد. لونك المفضل مالي المساحة من حولك. صورة بتأكد إن بوهيات المهندس أصل الألوان. حلة ناس، حلة ناس، ليلة، حلة ناس، حلة ناس، سوق آخر محطة وقعدة شاي صباح، بسمة يوم جديد قالت هم وراح، وملامح الوجوه تحكي الانشراح، وكل زمن حكاية حكاية عمر شقة وكفاح، أحل غناها يسري والأرواح تفرهد، والأحلام مسافة تقرب تاني تبعد، مرات قصة تحزين ومرات قصة تزعج، دي حلة ناس حكاوي وكل حكاية. هذا المسلسل برعاية ده شنو ده؟ هي هذا ده شنو ده؟ لك يا اخينا يا اخي شنو يعني؟ شنو ما تجلس هي الغرفصاء قدام الدكان تقول لي مالك؟ يا اخي ده ممنوعات، دي ما خرد عادية. يا زول هي قوم اتخارج، قوم لنا من الشلبيه يا اخي، قوم يا اخي. يا اخي دي خرد يا اخي، انا قاعد ابيع في يا خرد يا اخي. تعال الله. تعال شوف عيل. يا ابن ادم دي خرد دي. يا اخي عليك الله الدنيا صباح ما تكفينا معانا يا اخي، قوم فرتك كده ولا كده عليك الله. يا اخي بلا مقفلة يا اخي، قوم يا اخي. يا اخي انا ما قاعد اعمل في حاجة غلط يا اخي. يا اخي قوم والله انا بشير بتاعتي والله جدي عليك في راسك ده، قوم يا اخي. السلام عليكم. وعليكم السلام. عليك الله، كيف الاحوال؟ الحمد لله. ما بتلاقي عندكم حديد، خشب، صرر؟ شنو يعني؟ كراسي، خرد. خرد؟ خرد هاي. في خرد؟ هاي في خرد. هاي عندنا خرد. خلاص هاي نمشي معاكم. خلاص قوم رح. يعني عندنا كده. لا ما نتفق قدام، نتفق قدام. مشيت مشيت يا مشيت أخي خلاص. مشيت. عامل وشك زي محل، عامل راسك زي محل الجون ده، راسك زي محل الجون. امشي يا اخي عليك الله. بيجوا من وين ده يا اخي؟ السلام عليكم. اهلا. كيف الاحوال؟ تسلم. حله ناشفة يا اخي. ناشفة حلة شديد. ناشفة يا اخي، الله يطعنهم واحد واحد يا اخي. مالك مالك بسم الله. زهقني يا اخي الراجل ده يا اخي، زهق شديد خلاص. ليه في شنو؟ كبلين عليك الله شايكه زي مويه المطره ده. كبلينا. هاي زي موت المطره 200. والله الشاي يا يما منعنا عايزه تظبط مزاجك. سكرك كيف؟ كبلي اي حاجة بس. حاضر ما تسهج. الحلة والله دي أصلاً- زهقني زهق. لا الحلة ناشفة من ناحية ناشفة، والله الحلة من ناحية ناشفة ما فيها حاجة. كئيبة. والله حلتكم دي لو جمعوها كلها ما يطلعوا 15 جنيه. ناس ذاتهم كئيبين. 15000 كلها. ناس كئيبين وفقر. فقر جوع. حاله صعبة. الله يطعنهم واحد واحد. جايب شنو الليلة؟ والله شوف حي المناسبة معك. دي ما للبيع، دي ما لا، للبيع. دي ذاتها ما بتنفع معي. دي محجوزة. ما بتنفع معي. دي ما للبيع. دي شنو دي؟ والله دي سمحه، دي حق شنو دي؟ والله لو بتنفع معك شيليها بس. بتنفع معي، داير خد فيها المعالق حقاتي. كويس خلاص. اشيلها؟ شيليها شيليها. يلا بكم؟ بالشاي ب 12 جنيه. هي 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 ليه 12 حديده دي تقول لي 12 جنيه؟ حسبت لك مع الشاي. لا، عين الشاي انا بعزماك بس نتفق في دي. خلاص جيب 7 جنيه، جيب اي حاجة. اقول لها حاجة 5 جنيه. بالشاي؟ هاي بالشاي؟ بالشاي. بالشاي خلاص كوبي. 5 جنيه. شكرا لك. الله يبارك شاي فيك. منعنا على الليلة. الله يبارك فيك. خليه يسخن بس. والله حل وهم. والله وهم. حل مرض يا اخي ده. والله انا شماه شمه، والله شماه ولا بيجي يشتروا ولا بيجي يشربوا شاي ولا بيشربوا اي حاجة، بس قاعدين يتفرجوا في الناس وشمارات. تعين شمارات على فكرة. لا يا اخي النسوان دول اتاخروا يا اخي. نسوان وين؟ في نسوان عندهم بيعه معاي كده، مش النسوان الجو جاي ديل مش ساكنات هنا؟ ساكنات بجاي يعني. خلاص شوفهم. شوف بجيك، خلي لي الشاي ده بجيك. خلاص كويس. بشيل لي منك القروش بعدين. حاضر. 5 جنيه ها؟ يوم الظروف جبرتنا. جبرتنا. ميرفت. اهلين. كيف؟ تمام. كده عليك الله ادينا شاي كده نعدل البوت ده، كان الزول ده يا اخي قفلها معانا من الصباح يا اخي. وانت مالك مع الزول ده؟ هسه جه شكلي منك الغريبة. يا اخي جت كوم ليش هنا في المحل يا اخي؟ شنو؟ والله راجل فقر نبز الجنس نبز، اعوذ بالله. يا اخي زول عبيط ده كله ما عارف بيجوا من وين ديل ذاتهم. كوباية شاي ولا قهوة؟ يا دقيقة دقيقة خليك من القهوة. يا اسمك سيد احمد يا اخي ما خربت لي لا لا الرص دقيقة حقتي. دقيقة عليك الله. يا اخي مالك؟ انت عارفه ده شنو؟ ده كتاوت بتاع تويوتا، ده انجليزي اصلي. عليك الله ما بفهم في الحاجات دي. أسمعيني؟ عين يا اسمك. اسمعي كلامي. ده انا والله فتشت له في العاصمة المثلثة دي كلها شبر شبر ما لقيته. انا بديك فيه قروش كويسة جدا، اديك فيه 150. 150؟ هاي. لا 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 هي جيب 150 بسيطة، ما بتنفع 150. هو شنو البسيطة؟ يا زول بسيطة يا زول، هو ده جماركو بكم؟ يا ده شاحنينه بكم؟ يا زول الشيء ده غالي شديد والله 150 ولا بتغطي معاه. انت عرفت الجمارك برضه؟ عرفتها كيف ما بعرفها. والله ده غيم خلاص. انا بقول لك انا الكلام الكثير والله ما بينفع معي، وراسي ده ذاته اصلا مفرطق وده جا قفلها معي زيادة. انا اكثر من 150 ما عندي. نفعت معاك ال 150 انا قاعد هناك تعال شيليها، ما نفع معاك في 60. والله ما بتنفع. خلاص. ولا من خسارتها وشحنها. يلا. حلة ناس. الله. يا اخي ده سنان بتاع سكاكين يا اخي. خربت لي رصتي يا اخي ده سنان بتاع سكاكين يا اخي، انا بفتش له زمان ما لقيته. لا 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 جيب. لا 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 اسمع اسمع، بشتري منك. تشتري مني بكم؟ بديك فيه 75. يا سلام. جيب كده دقيقة نتفاهم. يا اخي جيبه يا 75 شنو يا اخي الزول ده دفع لي فيه 150 جنيه. 150 أنا بتاع شنو يا اخي؟ ده والله بتاع سكاكين يا اخي، شنو اللي تدفع لي والله فيه؟ ما بينفع 150. 150 قلت لي ما بديك ليه. انت عارف ده شاحنينه بكم؟ جماركو بكم؟ تقول لي 175. يا زول 75 والله ما دايراو عندي. جيبي لي، ما دايراو على كيف. اقول لك ادوني 150 تقول لي 75. وين هو الشغل 150 و170؟ والله شغل ماشي، ده شغل. هسه نحن الصباح استفتحنا بحاجة. ده بجيب الشغل. يا زول ب 75 دايرة جيبي. يا زول ما بديك ليه 75 شنو؟ اقول لك 150 معقولة لكن. ماذا بك؟ مالك؟ هذا يدون حقنا يا اخي. معلش هسه اديك شنو تظبط مزاجك ده؟ ادينا شاي. كويس، قرفة، قرنفل، نعناع، هبهان. قرنفل. ها؟ قرنفل. قرنفل. قرنفل حلوة منك. قرنفل. أول مرة أسمع بها. ما فيها قبل كده ما سمعتي بها؟ نهائي. قرنفل. قرنفل. هاي. بالله عليك كوبايتك القصيرة دي ما دي بتزود كمان شوي. دي ده. شنو ده؟ شنو ده؟ والله دي اشتريتها من بتاع الخرد، قلت اخد فيها المعالق حقاتي. حديدة. دي انا محتاج لها. محتاج لها لشنو؟ عندي بقى شغل S 14.9. اي والله دي دايرة انا اشتريها منك. تدفع؟ عشان دي حديده بس. هاي ما اشتريتها بقروش انا. انت مشتريها على اساس شنو انت؟ داير اخد فيها المعالق حقاتي. بجيب لك ايه حاجات معالق؟ خلاص برضو تدفع. حديده زايد ايه ده؟ عارف الحديدة دي؟ دفعوا لي فيها ديل قبالك، ابيت ابيع عليهم. خلاص انا بديك برضو. كم؟ هو ده قال لي كم؟ اخر زول قال لي 200. 200 شنو؟ 200 جنيه. بغرنفل ولا بدون غرنفل؟ بغرنفل. خلاص يا اخي 200 كثيرة والله. والله ما كثيرة. اقول لك شيء 250 انا ما بطلع معاك ذاته شديد، لانه انت شكلك عرفتها، انا ما بعرف لا اي شيء، كنت داير اخد فيها معالق دي، وكنت لقيت لها حاجة اديني 200 جنيه هي ولا وامشي. لا 200 ما كثيرة والله، 200 والله كثيرة. خلاص كده جيبها دقيقة. ماشي okay. يا عمو مصطفى، عمو مصطفى عليك الله الحديدة دي تقييمها لي بكم؟ تقييمك لها كم؟ ايوه دي ما بتنفع معاي في القدرة هنا، بدل احط طوبة ولا حجر والله خلاص اديك كيلو سكر. لا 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 عم مصطفى دايرة قروش، دايرة كاش اشتري بيها حاجات. خلاص 15 جنيه بديك انا، بس بديك 15 جنيه. والله 15. القدرة دي بس بالليل لما نشد الفول بتكلها بقى لانها ثقيلة كده وسمحه. انت عارف ادوني فيها كم؟ كم؟ 250 جنيه وبيت ابيعها. 250 وبيت ابيعها، انت قال شنو مع حديده ساعة عديني تعالي يا جيبها. عم مصطفى والله تدفع كم؟ انت بتدفع كم؟ اديك كيلو سكر. لا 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 وقيه بتاع الشاي. لا لا يا عم مصطفى يا اخي والله دايرة قروش. خلاص انا اديك 150 جنيه. يا عم مصطفى اديني عليك الله يا اخي اديني دقيقة. عليك الله اديني خليني اكسب وقتي. يا بنت الناس انت شنو انا شوف كده اسمع كده، انا مقعدك هنا اول حاجة في الحتة دي وباخد منك قروش حبه شوية ولا كثيرات ذات، كمان داير تعمل لي فيها فلهم وبتاع شوية بقول لك شيلي عدتك دي وامشي. ليه؟ خلاص اديني الحديد. مش حديدتي؟ اديني لها انا، اديني لها. حديدتك طايره. انا راجل ده عليك كمان ايه وصلته كان طاير تروحي. اسمع يا هوي. شنو؟ الحديدة دي انا جبتها بيعه دايرة انا. لا لا هي انا ما اشتريتها منك. لا اشتريتها مني لكن كم لقيت كم؟ لا البيع انا ما بتكلم بالقروش. معلش انا اديك اكثر منها. اي لا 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 كم انت بس قول لنا. انا دايرة انا دايرة. انا اشتريتها منك. البيعة كم؟ لا كم قال لك؟ انا اتفقت مع زول. اتفقت مع زول. كم؟ اتفقت مع زول. قال لك كم؟ قال لي دي بالذات، قال لي دي بالذات. قال لك كم؟ لا لا انا غلطان بس. قال لك كم؟ انا بعت عليه بشاي كوباية شاي و50. كويس احنا ده نشتري منك. الزول اداك فيها كم؟ لا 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 ما بتكلم. الزول اداك فيها كم؟ ده سر الشغل بتاعي انا ما بتكلم به. ما بتكلم به وانا ما بتكلم به. انا داير حديدتي، داير حديدتي، داير سنانه للسكاكين. كويس يا اخواني. لا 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 هي جيب الحديد. انا الحديد اول واحد. الحديد حقي غلط. الحديد حقي غلط. اقول لك كلام 1000 جنيه. 1000 جنيه. 1000 جنيه؟ 1000 جنيه. انت ارجل مننا يعني؟ لا لا 1000 جنيه. انا 1000 جنيه بتاع شنو؟ انا 1200. عندك 1000 جنيه. 1200. 1200. 1000 ونص. 1000 ونص. 1000 ونص. 1000 ونص. 1500. 1500. فيها اثنين. اثنين ونص. يا اخي ثلاثة انا بس 3000. مش الحديدة دي أي. مش اشتريتها انا أي. وداير استرزق منها وربنا فتحها علي. انتوا جايين يا ناس الحلة يا نكد يا الشوم يا فقر دايرين تنكدوا ما في رزقي جايين تقالعوني. مش ما الحديدة رايك ده دي. مش بالحق أنا. الحديدة دي. حق. بالحق أنا. مش الحديدة أي دي. الحديدة دي. عندي. كده علينا البتاع يا فندم. لا اله الا الله. جبتها من وين البتاعه دي؟ جبتها من وين؟ عندهم. انا والله انا اشتريتها من عزابه. زبا. حلة ناس، حلة ناس، ليلة حلة ناس، حلة ناس، سوق آخر محطة وقعدة شاي صباح، بسمة يوم جديد قالت هم وراح، وملامح الوجوه تحكي الانشراح، وكل زمن حكاية حكاية عمرو شقة وكفاح، أحل غناها يسري. دي أحلى بداية لأحلى يوم مع سوداني دوام وصفي. 60 دقيقة بيهم جلة كل لليوم كلامكم فل عيني باينين يوم فل فلا يوم فل فلا 60 رسالة عدد ما قل كتر تأمين. شالا شلو شلا بالإنترنت ب60 ميجا ونت ومتين الفوز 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 تخفيضنا الأعلى بمهما يكون شبكاتهم برا يكفيك بيكفيك. أدينا السلام خليك وازنة بدون ما تضيق برصيدك هنا واصلة السمحين. يلا فعلها يلا فعلها يلا فعلها يلا فعلها يلا فعلها يلا فعلها. مع خدمة أحلى يوم من سوداني استمتع بأكبر باقة يومية. اتصل بنجمة 60 مربع واحصل على 60 دقيقة، 60 رسالة مجانية لسوداني، 60 ميجا بايت وتخفيض 60% للمكالمات خارج الشبكة فقط ب 2 جنيه و90 قرش. مع سوداني أحلى يوم فرح اليوم باليوم. ما سمعت بمسابقة بنكك؟ ما فاتك شي. نزل التطبيق أو حدثه، سجل برقم موبايلك والسؤال بيجيك في التطبيق وبتجاوب في التطبيق، وأدخل السحب على 20 جائزة يوميا ب1000 جنيه لكل فائز طوال الشهر الكريم، وجائزة كبرى في نهاية الشهر سيارة كورولا 2018 للفائز الأول، و200 ألف جنيه للفائز الثاني، و100 ألف جنيه للفائز الثالث. وحنعلن عن الفائزين بعد العيد طوالي. بنكك ما في حدود، ما في مستحيل. عارفين سر النعامية؟ طبعا لازم بالعصيدة ورشة السمنة البلدية والزبادي. أها، وسلطة الروب. الخضار الطازة والزبادي. كتير من أكلاتنا السمحة بتحلى وبتظبط بالزبادي، عشان كده زدنا لك الخيارات زيادة على الجودة المعروف بها. زبادي بيست الآن متوفر بنكهات جديدة وفريدة، نكهة الشمام. يا الله. ونكهة المانجا. الله على المانجا. والفراولة، وكمان بنكهة الأناناس. أحلى طبخاتك وإبداعاتك مع بيست. شهر التوبة والغفران، أخيرا هل هلال رمضان، حكايته حكاية في السودان، لمنا نحن مع الحبان، جدي عمي والخيلان، أمي وحبوبة والجيران، يقعد كبارنا والصبيان، صواني بتطلع للضيفان. رمضان كريم من زيوت فوكس السودان. زيوت فوكس السودان، خبراء زيوت التشحيم.